السلام عليكم ورحمة الله قال العلامة الشيخ حافظ الحكم رحمه الله بهائيته ومالي وللدنيا وليست ببغيتي ولا منتهى قصدي ولست أنا لها ولست بميال إليها ولا إله رئاستها نتنا وقبحا لحالها هي الدار دار الهم والغم والعنى سريع تقضيها قريب زوالها مياسرها عشر وحزن سرورها وأرباحها خسر ونقص كمالها إذا أضحكت أبكت وإن رام وصلها غبي فياسر عن قطاع وصالها فأسأل ربي أن يحول بحوله وقوته بيني وبين اغتيالها فيا طالب الدنيا الدنيئة جاهدا ألا طلب سواها إنها لا وفا لها فكم قد رأينا من حريص ومشفق عليها فلم يظفر بها أن ينالها لقد جاء في آي الحديد ويونس وفي الكهف إيضاح بضرب مثالها وفي آل عمران وسورة فاطر وفي غافر قد جاءت بيان حالها وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ وكم من حديث موجب لاعتزالها لقد نظروا قوم بعين بصيرة إليها فلم تغررهم باختيالها أولئك أهل الله حقا وحزبه لهم جنة الفردوس إرثا ويا لها وما لإليها آخرون لجهلهم فلم اطمأنوا أرشقتهم نبالها أولئك قوم آثروها فأعقبوا بها الخزيف الأخرى وذاقوا وبالها فقل للذين استعذبوها رويدكم سينقلب السم النقيع زلالها ليلهوا ويغتروا بها ما بدا لهم متى تبلغ الحلق ما تصرم حبالها ويوم توفى كل نفس بكسبها تود فداء لو بنيها ومالها وتأخذ إما باليمين كتابها إذا أحسنت أو ضد ذا بشمالها ويبدو لديها ما أسرت وأعلنت وما قدمت من قولها وفعالها بأيد الكرام الكاتبين مسطر فلم يغن عنها عذرها وجدالها هناك تدريء ربحها وخسارها وإذا كتلقى ما إليه مآلها فإن تك من أهل السعادة والتقى فإن لها الحسنى بحسن فعالها تفوز بجنات النعيم وحورها وتحبر في روضاتها وظلالها وترزق مما تشتهي من نعيمها وتشرب من تسنيمها وزلالها وإن لهم يوم المزيد لموعدا زيادة زلفا غيرهم لا ينالها وجوه إلى وجه الإله نواضر لقد طالما بالدمع كان ابتلالها تجل لها الرب الرحيم مسلما فيزداد من ذاك التجلي جمالها بمقعد صدق حبذ الجار ربهم ودار خلود لم يخافوا زوالها فواكهها مما تلذ عيونهم وتطرد الأنهار بين خلالها على سرر موضونة ثم فرشهم كما قال فيها ربنا واصفا لها بطائنها استبرق كيف ظنكم ظواهرها لا منتهى لجمالها وإن تكن الأخرى فويل وحسرة ونار جحيم ما أشد نكالها لهم تحتهم منها مهاد وفوقهم غواش ومن يحموا مساء ظلالها طعامهم الغسلين فيها وإن سقوا حميما به الأمعاء كانت حلالها أمانيهم فيها الهلاك وما لهم خروج ولا موت كما لا فنالها محلين قل للنفس ليس سواهما لتكسب أو فلتكتسب ما بدى لها فطوبى لنفس جوزت وتخففت فتنجو كفافا لا عليها ولا لها